بمناسبة كأس إفريقيا اللي غادي تنظم في بلادنا، British Équipement جابت لكم تلفازات من نوع رفيع اللي كتناسب جميع الاستعمالات، سواء المنزلية أو التجارية، بتقنية HDR 10 اللي كتبين صورة واضحة 4K وال Ultra HD. والاهم من هادشي هو المونتاج ذو جودة رفيعة تابعة لمعايير British Standard اللي كتدوم مدة طويلة. والهمزة فين كاينة في هادشي كامل؟ كاينة في الثمن، ب 4500 درهم 55 pouces و 5500 درهم 65 pouces. وراه باقي ما قلناش لكم مميزات اخرين حيت ما بغيناش نطولوا عليكم. فريق British Équipement غيجاوبوكم على جميع تساؤلاتكم. الناس اللي في مراكش يلتحقوا بمحلاتنا في سوكوما وعين مزوار، وبالنسبة للناس خارج مراكش وضعنا رهن اشارتكم ارقام هاتفيه كيمكن لكم تواصلوا معنا ودوزوا commande ديالكم. توصيل كاين لجميع المدن المغربية حتى لباب الدار. مرحبا بالجميع. وبالنسبة لناحيه المحل، فالى انطلقتوا من جهة المسرح الكبير لمدينة مراكش، كتخليو محطة القطار على اليمين ديالكم، الشارع الحسن الثاني، كتوجهوا مباشرة غدوزوا على اسواق السلام على اليسار ديالكم، فعند الضو الاحمر غدوروا على اليسار ديالكم وغتخليو la maison هوندا على اليمين ديالكم، غتوجهوا بضع امتار وغتبان لكم اللوحة الاشهاريه ل British Equipment. فاش تدوروا على اليمين وغتلقاو راسكم مباشرة امام المعرض الكبير ل British Equipment. حنا في انتظاركم طيلة ايام الاسبوع من 10 صباحا الى 10 ليلا. الى اللقاء.